لك وين الشباب؟ امتى يجوا؟ هلا هلا بيجوا. شلونكم شباب؟ السلام عليكم. تفضلوا. عروس عم ابو جديد، عروس عمي ابراهيم. احلى شباب والله. لكم قصة ما صارت في التاريخ. برو مش تاخذ وقت يعني. اسمعوا. ايوه. مرة كنت مسافر على اليونان. ايوه على اليونان. إيه. طلعت بالباخرة. طلعت لك هيك، غرقت الباخرة، عند غرقت طلعت هيك أطفال وحريمات، يعني أنت بتعرف. عم بقول لك اجت على راسي ذرة ناموس. ذرة؟ ذرة. المهم يا شباب علقت لك الحبل هيك على كتافي. الله الله. ربطت لك الباخرة ومشيت فيها. وين؟ صار معاه؟ وين؟ وين؟ على اليونان. على اليونان. على اليونان. على اليونان. بس سؤال، شو كان تقولي هالباخرة؟ تقلها بال 100 طن. خفيفة ولو بتنشال بإصبعها. ايوه تفضل. لك لسه ايه بركي عم تحكوا، اسمعوا قصتي. تفضل. يلا هات لشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة يا شباب كنت أنا ورفيقي أحمد، الله يذكره في الخير، كان عندي رفيق كثير حباب. ماشيين يا قوم قررنا نطلع في الطيارة، هيك خطر على بالنا. احنا على المطار حجزنا طيارة خاصة لنا، بس طبعا ما هي هليكوبتر سوخوي. شو هاي؟ حبيبي هي حربية للأوتيل. هي الحربية انت ما بتعرفها لسه. لسه ايه. حجزت لي وقلت له احمد ما بدنا حدا. برك هو على اليسار انا على اليمين، بلشنا نسوق. صرنا هون بشي يعني 2000 كيلومتر لفوق. عليتوا يعني؟ كثير. واني ما تلاقي الا انا بدي اجنح فيها، اشفط وما اشفط في الهواء وهيك، ما له الا فضي البنزين. عمل قلت شلون فضي، شلون انت نسيان تجيب معك بيدونه؟ قال لي طب نسيت. فيها نقطتين ثلاثة، قلنا هلا نعطي دفشة بركي هيك بشيل حال. والله نزل فيه احمد يا شباب، اعطاها دفشة، ركبت مرش انا شبيتها هيك، طار الطيارة هيك لفوق واحمد صار تحت. تحت تحت. اسمعوا اسمعوا، انا عملت هيك طلعت وراي، ركبت اول تلفت لي هيك، شفطت شكيت لتحت. احمد ما عم بنزل، نزلت هيك خيو، فتحت له الباب، مسكت ايده هيك وجخلته لعندي، بركته ومشي الطيارة نزلنا. بحكي لكم قصة هلا. هات لشوف. اسمعوا. مرة كنت ماشي بالشارع، اجوني 100 واحد كفان قالوا لي يا ايه برو كونغ فو، ما في داعي تقوم. ايه يعني ايه اما عطست لكم عطسة طاروا كلهم. ابو لا هي لا هي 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 ما بتنشاف الا بالافلام. لا ايوه. لا انا افلام الممثلين ما بيقدروا يعملوها. لا لا هي ما مستحيل. يلا. هدول القصص كلها قديمة، ما بتعرفوا قصتي انتو. لا قصص عبد الله كثير حلوة يا شباب، اسمعوا. الارض الصخرية تبعت خالي هي مشرق، بتعرف انت؟ ايه بعرف. انا بعرف. هي ما طلع فيها شجر ابدا. يعني شقد حاولنا نزرع ما يطلع شجر، صخرية كلها صخرية. ايوه يا سيدي مرة زرعت لك فيها شجرة. ايوه. رحت هيك بعد شهر طالع الشجرة، طالعة صايرة كبيرة. شرفة؟ كبيرة. لا لسه ما شفت شيء، عبد ايدك طلع فيها. شو؟ برتقان، تفاح، موز، بندورة، خيار، فريز، كرز، ايش مختار على بالك من فواكه؟ كل هدول؟ كذا ايش مختار على بالك من فواكه؟ لسه ما شفت شيء، زي على الشرش انت، زي على الشرش لتحت. شرش؟ سوس، ابا. تمر هندي. الله. هدول الشغلات كلها هيك، يعني ايش مختار على بالك؟ ايش مختار على بالك؟ طلع فيها الشجرة، الارض صخرية زي ما عليكم ما طلع فيها شجر، طلع فيها الشجرة، فيها كل انواع الفواكه والخضار. نعم في كيف الكون، انا فكرت حالي اني انا اكذب واحد بهالدنيا، انت طلع فيني اكذب مني، اكذب مني، طلع مين اكذب مني؟ اي اي لسه مشغل؟